Pour moi انايا 200 مليون، 199 مليون ماشي حاجه. انا normal نقدر سمانه سمانه نشريها normal، سمانه نستنى انايا سمانه، ان شاء الله باذن الله نجيب وحده chérie هذه bien antique. يعني انت تقدر دوك تروح تحط 199 مليون وتجيبها عادي؟ Normal اختي، normal عادي. انا 199 مليون عندي normal، ما تسوى والو 199 مليون. الله يبارك. قلنا ايضا est-ce que تشوف بلي السيارات تاع chérie يصلحوا في بلادنا ولا لا؟ و par rapport الفيات 500؟ يصلحوا اختي، هادو ما خير من فيات على كل حال. انا عجبوني، لا باس، مليحه. يعني انت شفت بلي سوق السيارات طاح، ماشي ما راهش بشلاغمو؟ ما ماشي كيما كان، ما بداو يخرجوا طوموبيلات جدد، القدم هذوك شغل يبداو يهبطوا في السومه. وكيما قلت لك اختي، انا تعجبني بزاف هذيك chérie، عجبتني، وباذن الله ان شاء الله نجيبوا وحده. ان شاء الله خويا، مبروك عليك من. الله يسلمك اختي، ربي يحفظك وسلام عليكم.